شوف كرفانات دائرة الوطنية في البصرة، هاي مال البطاقة، كرفانات، العالم قاعدة بكرفانات، والبناية جديدة، بناية آيلة للسقوط. وين هذا المقاول اللي سلمها؟